عارف ايه اكتر حاجة غيرت شكل الكورة في السنين الأخيرة؟ ايوه، الفار. بس تعالى نتجنن ونفكر ونتخيل لو الفار كان موجود من بدري، من أول الألفية مثلا أو من قبلها، كان في بطولات مش هتخلص زي ما شفناها، وأهداف كانت هتتلغي، ونجوم تاريخهم كان هيتكتب بطريقة تانية خالص. تخيل مثلا ماتش تشيلسي ضد برشلونة 2009 كان موجود فيه فار، أو لقطة زي ايد هنري اللي ودت فرنسا كأس العالم 2010، أو حتى هدف لامبرد في كأس العالم 2010. الفار كان هيقلب الدنيا. معاكم عبد الرحمن زكي. في الفيديو ده هنعيش رحلة ونشوف ازاي التاريخ كان ممكن يتغير لو الفار اتولد بدري. كأس العالم 2010 دور ال16، ألمانيا ضد انجلترا. الماكينات وكلوزا بيستغل غلطة في الدفاع وبينفرد وبيسجل أول هدف للألمان. بعديها بحوالي 10 دقايق بولدوسكي بيضيف الثاني من هجمة منظمة، والنتيجة تبقى 2-0 وألمانيا مسيطرة. لكن انجلترا ما استسلمتش، وجيرارد بيرفع عرضية وماسيو أوبسن بيرتقي وبيسجل هدف تقليص الفارق، والنتيجة بتبقى 2-1 والجماهير الإنجليزية بترجع تتنفس. وهنا جت اللحظة اللي هنتكلم عنها النهارده. في الدقيقة 38 لامبرد بيشوط صاروخ، الكرة بتخبط في العارضة وبتنزل جوه المرمى بوضوح. العالم كله شاف انها جول الا الحكم بيستكمل اللعب عادي. الحكم ما حسبش هدف لامبرد والنتيجة فضلت 2-1 بدل ما تبقى 2-2. اللي حصل بعد كده انجلترا اتلخبطت، وبدل ما ترجع في الماتش المانيا مسكت زمام الامور تماما. في الشوط الثاني مولر بيسجل هدفين متتاليين من هجمات مرتدة قاتلة، والماتش بينتهي 4-1 وانجلترا بتودع البطولة بفضيحة تحكيمية لحد النهارده مش بتتنسي. الجدل كان رهيب، واللقطة دي بالتحديد كانت من الأسباب اللي خلت الفيفا يبدأ يفكر بجدية في إدخال التكنولوجيا لمباريات كأس العالم. بالفعل بعدها سنين قليلة شفنا تكنولوجيا خط المرمى وبعديها الفار. طيب نتخيل مع بعض لو الفار كان موجود في المباراة دي، الحكم يروح يشوف اللقطة ويرجع يعلن جون لامبرد ويعادل النتيجة، والنتيجة تبقى 2-2. جماهير الإنجليزية تنفجر فرحة، والألمان بيتصدموا، والماتش بيولع من جديد. وبدل ما ألمانيا تكمل وتوصل لنص النهائي، انجلترا هي اللي تكمل المشوار وتحارب على إضافة لقب جديد بعد لقب 1966. الغريب والمثير ان ده ما حصلش في الحقيقة. الحكم ما حسبش هدف صحيح 100% اللمبر، والمشهد ده رجع الذاكرة لنهائي كاس العالم 1966 لما انجلترا والمانيا اتقابلوا. وقتها العكس حصل بالظبط. فخليني احكي لك. نهائي كاس العالم 1966 كان في ملعب ويمبلي في لندن بانجلترا. الماتش بدأ نار، والمانيا هي اللي افتتحت التسجيل بهدف في الشوط الاول، لكن انجلترا ردت بسرعة وقدرت تتعادل، والجمهور رجع يصيح ويغني. انجلترا سجلت الثاني والجماهير مولعة، لكن الألمان ما بيستسلموش، وقبل نهاية الوقت الأصلي بدقايق قدروا يتعادلوا 2-2. 90 دقيقة مش كفاية، وهنروح للأشواط الإضافية. وهنا جه المشهد الأشهر. جيف هيرست بيشوط تسديدة صاروخية خبطت في العارضة ونزلت على خط المرمى. اللاعبين الألمان بيقولوا ما عدتش، والإنجليز بيحتفلوا. الحكم راح للحكم المساعد السويسري وقرر إنها جول. الملعب انفجر، والإنجليز اتقدموا 3-2، وإنجلترا بتزود جول وتكسب المباراة 4-2. ويمبلي اهتز، والجماهير الإنجليزية نزلت الملعب، واللاعبين رفعوا الكاس. البطولة الأولى والأخيرة في تاريخ إنجلترا لحد النهاردة. وكأن من يوم ما الحكم حسب جول هيرست في نهائي 1966، وكأن لعنة انكتبت على الإنجليز. إنجلترا من يوميها ما رجعتش ترفع الكاس، ولسه كل بطولة جديدة بيعيشوا على الذكرى دي، الإنجاز الوحيد واللعنة اللي بتطاردهم لحد النهاردة. من يوميها تحس إن الأخطاء التحكيمية كلها ضدهم. ده الخطأ التحكيمي الأشهر في تاريخ اللعبة، هدف يد الرب الشهير لمارادونا في ربع نهائي كاس العالم 86 في المكسيك، كان قدام انجلترا كانت بتلعب قدام الارجنتين في مباراة كانت مولعة بسبب التوتر السياسي بعد حرب الفوكلاند اللي كانت قبلها ب4 سنين. الارجنتينيين كانوا عايزين يثبتوا نفسهم، والانجليز عايزين ياخدوا صقر الكروي. الشوط الاول خلص 0-0 وكل فريق حذر وبيجس النبض، لكن الملعب كان مليان توتر. الجماهير الارجنتينية بتشجع بجنون، ومارادونا بيحاول يفرض سيطرته من نص الملعب. ومع بداية الشوط الثاني في الدقيقة 51 حصلت اللقطة الشهيرة. الكرة ارتفعت جوه منطقة الجزاء، مارادونا قفز ناحية الكرة وهو أقصر بكتير من شيلتون حارس المرمى الإنجليزي. الكل مستني يلعبها براسه، لكن مد إيده الشمال وخبط الكرة للشباك وراح يحتفل بجنون في الملعب. الإنجليز انفجروا احتجاجا، لكن الحكم التونسي علي بن ناصر قال إنه ما شافش حاجة. استني قرار الحكم الرابع اللي اتحجج في تعذر الرؤية، والهدف اتحسب. الملعب انفجر من جمهور الأرجنتينيين، والإنجليز واقفين مذهولين. مارادونا بعدها وصف الهدف بجملته التاريخية إن جزء منها كان براسي وجزء كان بيد الرب. من هنا اتسمت
بيد الرب. بعد 4 دقايق بس من هدف يد الرب، يعني في الدقيقة 55، مارادونا قرر يكتب التاريخ، بس المرة دي برجله عليه، لكن مارادونا بلمسة سحرية راوغ آخر مدافع والحارس مع بعض وركن الكرة في المرمى. الإنجليزي اتصدموا في أقل من 5 دقايق، خسروا الماتش مرة من خدعة بالإيد ومرة من أعظم هدف في تاريخ كأس العالم اللي لقب بهدف القرن. يعني من هنا جت تسمية الهدف المارادوني. فنتخيل لو الفار كان موجود وقتها. في الدقيقة 51 الحكم بيشوف اللقطة من الكاميرات، كل الدنيا واضحة، مارادونا ضرب الكرة بإيده، القرار يجي سريع، الهدف بيتلغي، ممكن مارادونا كان ياخد طرد أو كارت على الأقل، والإنجليزي يفضلوا في الماتش بروح عالية. وفي الدقيقة 55 مارادونا يعمل نفس الجملة الخيالية بتاعت هدف القرن، بس المرة دي بيبقى الهدف الوحيد للأرجنتين. وبدل ما الماتش بينتهي 2-1 للأرجنتين، كانت ممكن إنجلترا هي اللي تكسب، تصعد للدور اللي بعديه وتواجه بلجيكا. ولو كسبت بلجيكا كنا ممكن نشوف نهائي مكرر من نهائي 66، إنجلترا وألمانيا الغربية في النهائي. يعني ببساطة لو كان الفار موجود كانت كل حاجة اتغيرت. هدف مارادونا ما وقفش عند كونه لحظة تاريخية وخلاص، لا، تقدر تقول انه زرع شجاعة وجراءة عند لعيبة كتير، ان ممكن اي حاجة تعدي لو الحكم ما شافهاش. ومن يوميها شفنا لعيبة كتير بتحاول تكرر نفس لقطة مارادونا، زي اللي حصل في ماتش فرنسا وايرلندا 2009، ماتش بطاقة الصعود والتأهل لمونديال 2010. المباراة دي كانت دراما خالصة، ايرلندا بتلعب بروح وقتال مجانين، جماهيرهم عايشة الحلم ان منتخبهم ممكن يوصل كاس العالم. الماتش الاول فرنسا كسبت 1-0 في دبلن ورجعوا باريس عشان الاياب. ايرلندا قلبت الدنيا وسجلت هدف وخدت الماتش الاشواط الاضافيه والدنيا ولعت. وهنا جت اللحظه اللي دخلت التاريخ، كره عرضيه طويله وصلت لتيري هنري، لمسها بايده مرتين قبل ما يلعبها لويليام جلس اللي سجل هدف التعادل وهدف التاهل. الملعب انفجر بالاعتراضات، لعيبه ايرلندا جريوا ورا الحكم والجماهير الايرلنديه مش مصدقه، لكن الحكم احتسب الهدف. فرنسا خطفت التاهل وايرلندا خرجت مكسوره. اللقطه دي اتسمت بيد هنري، الناس وقتها قالت مارادونا 86 رجع من جديد. فتخيل لو الفار كان موجود وقتها، الكرة العرضية تيجي على هنري وبيلمسها بإيده، جلس يحطها في الجون، الحكم بيصفر يحتسب الهدف، فجأة يراجع الكرة في الفار ويلغي الهدف، مفيش هدف. الجماهير الأيرلندية بتنفجر فرحة واللاعبين بيجروا يحتفلوا، فرنسا بتتصدم، وبدل ما بيطيروا للمونديال أيرلندا هي اللي بتخطف بطاقة التأهل. وده معناه إن خريطة كأس العالم 2010 كانت هتتغير. المجموعة اللي كانت فيها فرنسا كانت هتضم أيرلندا، مفيش فضيحة إضراب لاعبي فرنسا الشهيرة في جنوب أفريقيا اللي أثرت على البطولة كلها، والأهم كانت ممكن نتائج المجموعة تتغير. فالغريب إن 2009 مش بس السنة اللي شهدت لمسة يد هنري قدام أيرلندا، لا، كمان كانت السنة اللي اتلعب فيها الماتش الأكثر جدلا في تاريخ دوري الأبطال، تشيلسي وبرشلونة في نصف نهائي دوري الأبطال. ماتش كان مليان قرارات تحكيمية مش مفهومة، 3 أو 4 ضربات جزاء لتشيلسي ما اتحسبوش، لدرجة إن دروجبا وقف بعد الماتش وزعق. فخليني أحكي لك، الذهاب في الكامب نو انتهى 0-0 بعد مباراة مثيرة للجدل. مباراة العودة تبدأ وتشيلسي بيسجل هدف في الدقيقة 9، المباراة مشتعلة، المباراة شهدت أخطاء تحكيمية بالجملة، تشيلسي بيطالب ب4 ركلات جزاء وبرشلونة معترض على طرد أبيدال. بس في الدقيقة 90 انيستا بينهي الجدل بالغدارة وبينهي المباراة بصعود برشلونة للنهائي وتتويجهم كمان باللقب. بس نتخيل لو الفار كان موجود كان ممكن طرد أبيدال ما كانش يحصل، بس الحكم كان يحسب 3 أو 4 ركلات جزاء لتشيلسي، كانت نتيجة المباراة أكيد هتتغير. ونتخيل لو كان تشيلسي كسب المباراة كان هيحصل زي ما قلنا في حلقة تخيل لو المباراة 80 دقيقة تقدر ترجع وتشوفها، كان هيبقى نهائي مكرر من نسخة 2008 وفرصة لرد الاعتبار والصقر. أما بالنسبة لبرشلونة فكان الموسم الأول لبيب جوارديولا، وكان الخروج من دوري الأبطال كانت هتبقى مشكلة، كانت فكرة التيكي تاكا نفسها كانت هتواجه تشكيك، وأسطورة السداسية وأفضل فريق في التاريخ كانت هتختفي. وزي ما قلنا قبل كده ميسي كان هيتراجع في سباق البالون دور، كان الطبيعي لصالح حامل البالون دور كريستيانو رونالدو في حالة انه توج بالأبطال. أما في حالة تتويج تشيلسي فكنا ممكن نشوف لامبارد أو دروجبا. فبس ده اللي كان عندنا النهارده في رحلتنا الخياليه في تطبيق الفار على ماتشات واخطاء كانت هتغير تاريخ اللعب. فشكرا صديقي المدهش لو وصلت لحد هنا، وبس كده، سلام.